على كوكبنا هذا، حيث نعتقد أننا نعرف كل شيء، من أعماق المحيطات إلى قمم الجبال، ومن الغابات الكثيفة إلى الصحارى القاحلة، ما زالت هناك أسرار تحير العقول وتقاوم كل تفسير منطقي. ظواهر خارقة، أحداث غامضة، وأماكن تكتنفها الألغاز. أناس يروون قصصاً عن اختفاء الوقت، صخور تتحرك من تلقاء نفسها، ومخلوقات شوهدت ثم اختفت فجأة، كأنها جاءت من عوالم أخرى لا نعرفها. ورغم التقدم العلمي الهائل، يبقى العلماء عاجزين أمام هذه الوقائع التي تبدو وكأنها مشاهد من رواية خيال أو فيلم رعب. في هذا الفيديو سنكشف لكم أسرار 20 ظاهرة غامضة على كوكب الأرض، قصص حقيقية حيرت الباحثين، أثارت الخوف، وفتحت الباب أمام نظريات لم تجرؤ البشرية على تصديقها. فاستعدوا لرحلة ستغير نظرتكم للواقع، فقد تكون الحقيقة أحياناً أغرب بكثير مما نتخيله. مع هذا الفيديو سنعبر معاً حدود المنطق، ونواجه ألغازاً حيرت العلماء، ونستمع إلى شهادات تقشعر لها الأبدان. في صيف فرنسي هادئ، وتحديداً في 16 من تموز عام 1957، وقعت حادثة غريبة ستبقى محفورة في ذاكرة بلدة أول الصغيرة. بطلتها امرأة عادية ظاهرياً، لكنها كانت محط أنظار الصحف الفرنسية لاحقاً بعد أن واجهت ما لا يمكن تفسيره. اسمها ماري جيني، العمر 54 عاماً، المهنة ممرضة قديرة وجليسة أطفال موثوقة، السمعة امرأة رزينة هادئة لا تثير الجدل ولا تلاحق الخرافات. ذلك اليوم كان مشمساً، والسماء صافية كأنها لوحة مرسومة. كانت جيني قد استدعيت إلى منزل عائلة كثيل لرعاية طفلهم الرضيع، وكعادتها حملت العربة الصغيرة وخرجت مع الصغير في نزهة إلى الحديقة العامة. لكن ما بدأ كنزهة هادئة تحول إلى كابوس حقيقي. كانت الحديقة شبه خالية، فالسكان لجأوا إلى النهر هرباً من حرارة الصيف. الطفل نام بسلام، وجيني جلست على المقعد الخشبي في ظل شجرة ضخمة تستمتع بلحظات الهدوء. ثم فجأة وبدون أي إنذار اختفى الضوء، اختفى كل شيء. حل ظلام كثيف إلى حد أنه التهم الألوان واختنق الهواء. لم يكن كسوفاً، ولم يكن عارضاً صحياً، بل شيء آخر، شيء غير طبيعي. تقول ماري: لم أفقد الوعي، لم أشعر بدوخة، لم أكن أحلم، كنت هناك بكامل وعيي وأتذكر كل شيء. الرضيع الذي كان يغط في نوم عميق استفاق وهو يصرخ. كانت الظلمة مطبقة إلى حد أنها لم ترى حتى أصابعها. ضمت الطفل بقوة إلى صدرها، علها تحميه من هذا اللاشيء. لا ضوء، لا أصوات، لا رائحة، لا بشر، صمت ثقيل يملأ كل زاوية. لحظات تحولت إلى دهر، والسيدة جيني واقفة عاجزة عن الفهم أو الهرب أو حتى الصراخ. ما الذي حدث في تلك الحديقة؟ ما ذاك الظلام الذي التهم المكان في عز النهار؟ وهل كانت ماري جيني وحدها، أم أن شيئاً ما كان يراقبها في الصمت؟ الصحف الفرنسية التقطت القصة، لكن لم يجد أحد تفسيراً. هل هي ظاهرة طبيعية نادرة؟ هل هو اختراق لواقعنا من بعد آخر؟ أم أن ما حدث لم يكن موجهاً لماري جيني فقط، بل تحذيراً؟ في تلك البلدة لا تزال الحديقة كما هي،
لكن من يجرؤ على الجلوس في ظل تلك الشجرة عند منتصف النهار؟ ربما الظلام لا يختفي للأبد، بل ينتظر اللحظة المناسبة ليعود. بدت اللحظة وكأنها لم تدم أكثر من ربع ساعة، ولكن الواقع كان شيئا آخر تماما. فجأة وكما بدأت اختفت الظلمة، حل المساء وهبت نسائم باردة تنذر بنهاية يوم طويل. أنارت الحديقة أضواءها، وبدأ بعض الأزواج يتجولون في الممرات يرتدون معاطف ثقيلة وكأن الصيف قد انقضى. ميري مذهولة احتضنت الطفل بقوة ودفعته في عربته بسرعة نحو منزل عائلة كاثيلون، لكنها لم تكن مستعدة أبدا لما كانت ستسمعه عند الباب. فتح الأبوان الباب بعيون باكية ووجوه شاحبة، وفي لحظة صادمة أخبروها بما لم تستوعبه في البداية: لقد غبت عن الأنظار لمدة 3 أيام كاملة. 3 أيام كاملة، والبلدة بأكملها كانت تبحث عنها وعن الطفل. الشرطة، السكان، المتطوعون، الجميع جاب حديقة البلدة، تفحصوا كل زاوية، قلبوا الصخور، حتى الماء لم يسلم من التفتيش، لكن لم يجدهم أحد، كأنهم اختفوا من الوجود. وفي مركز الشرطة خضعت جيني لتحقيقات طويلة قاسية. أين ذهبتِ؟ من كان معك؟ هل اختطفت الطفل؟ هل فقدت عقلك؟ لكنها لم تجب إلا بجملة واحدة كررتها مرارا: كل ما أتذكره هو الظلام. ظلام لا يشبه أي ظلام آخر، ظلام يبتلع الصوت والضوء والواقع. وحتى اليوم ما زالت حادثة أويل تصنف كواحدة من أكثر الحوادث غموضاً في القرن ال20، ولكنها لم تكن الوحيدة. لندن، 2 من نيسان عام 1904. حي ويمبلدون، محطة مترو مزدحمة. في لحظة واحدة توقفت عقارب الزمن مجددا. غطت ظلمة غريبة المحطة، ظلمة غير طبيعية، خانقة، وكأنها نسجت من الفراغ نفسه. الركاب تجمدوا في أماكنهم، وأفراد الخدمة أصابهم الذعر، صرخات، تدافع، واختفاء مؤقت للمنطق. ثم كما في حادثة أول، اختفت الظلمة فجأة دون أن تترك أي أثر. بعد الحادثة قررت السلطات البريطانية القيام بتجربة علمية لمحاولة نمذجة ما حدث، لكن ما توصلوا إليه لم يقترب حتى من تفسير الظاهرة. ما هذا النوع من الظلام؟ هل هو ظاهرة فيزيائية غير مكتشفة؟ هل نحن أمام بوابة إلى عالم آخر؟ أم أن هناك شيئاً أو جهة تستخدم هذا الظلام كسلاح؟ الحوادث تتكرر، الشهادات تتشابه، والظلام لا يزال يتربص. ترى هل ستقع أنت يوماً في دائرة هذا الغياب؟ وهل سيكون الزمن ذاته قادراً على إنقاذك؟ لكن ما جرى بعد حادثة ويمبلدون كان صادماً بل ومربكاً للعلماء أنفسهم. رغم محاولات إعادة بناء الظاهرة وإجراء تجارب دقيقة لمحاكاة الظلام الكثيف، فشلت كل المحاولات في إعادة إنتاج ما وصفه شهود ذلك اليوم. في التجربة العلمية التي أجريت لاحقاً، استطاع المشاركون تمييز الخيالات، رؤية تحركات الركاب وأضواء القطارات، لكن الظلمة التي غطت ويمبلدون في 2 من نيسان كانت شيئاً آخر تماماً. ظلام لا يشبه غياب الضوء، بل يشبه ابتلاع العالم ذاته. لم نر شيئاً، لا أنفسنا، لا الآخرين، وكأننا دفنا في كتلة من الفحم الحي. شهادة أحد الركاب الذين نجوا من الرعب: الحدث فجر عاصفة من الجدل.
نظريات، مراهنات وتفسيرات علمية جريئة حاولت أن تلمس طرف الحقيقة، لكن الحقيقة نفسها ظلت خارج الإدراك. ومع الوقت بدأ الناس ينسون، حتى جاء 7 من آذار عام 1911. المكان: مدينة لويسفيل في ولاية كنتاكي الأمريكية. الساعة 4 عصراً. عدد السكان 50,000. كان يوماً عادياً مشمساً رتيباً حتى اختفى كل شيء. حلت الظلمة مرة أخرى. ظلام غير طبيعي غطى المدينة بالكامل. في وضح النهار تحولت لويسفيل إلى كابوس حي. شوارع المدينة امتلأت بمشاهد أقرب إلى لوحات دانتي الجحيمية: صرخات، انهيار، هلع جماعي. خلال تلك الساعة عاش سكان المدينة لحظات تروى للقبور لا للناس. لكن للأسف لم يكن هناك مصورون ولا كاميرات. لم تكن هناك وسيلة لتوثيق ما حدث سوى ما بقي محفوراً في ذاكرة من نجا. ما هذه الظاهرة؟ ومن يقف خلفها؟ بعضهم قال إنها من فعل الشيطان، وآخرون رأوا فيها علامة ربانية، تحذيراً أو رسالة مخفية. لكن العلم وقف عاجزاً. لا بيانات، لا أدوات، لا معادلات تستطيع تفسير ظلام يخترق قوانين الفيزياء. من التفسيرات التي ظهرت لاحقاً، ربما هي خلل طارئ في نسيج الفضاء المحيط بنا، أو تقاطع زمني أو مكاني بين أبعاد غير معروفة، أو أن هناك اهتزازات مفاجئة في الحقل المغناطيسي للأرض تشوه الترددات الضوئية وتجعلها ببساطة غير مرئية للبشر. لكن من يدري؟ ربما لسنا وحدنا في هذا الكون، وربما تلك الظلمة ليست مجرد ظاهرة، بل كيان حي يراقب ويعود متى شاء. الأسئلة كثيرة، والأجوبة لا تزال مدفونة في العتمة. ومن ميهان إلى المحيط البعيد وجزر الألوتيان الأمريكية، ننتقل إلى 25 من حزيران عام 1943. أثناء عبور الأسطول الحربي الأمريكي قرب الجزر، رصدت شاشات الرادار 7 سفن حربية يابانية تتقدم في الاتجاه المعاكس. الرد كان سريعاً. 212 طناً من القذائف الثقيلة أطلقت خلال نصف ساعة. سماء من النار وموجة من الانفجارات. لكن الغريب، لم تأتي أي طلقة مضادة ولا حتى حركة مناورة، وفجأة تبخرت السفن. بعد انتهاء الحرب وبالرجوع إلى أرشيف البحرية اليابانية والأمريكية، تبين أنه لم تكن هناك أي سفن يابانية في المنطقة ذلك اليوم على الإطلاق. فمن إذن الذي رآه البحارة؟ هل كانت أطيافاً، ترددات من زمن آخر، أم حرباً خفية لم نكن نحن طرفاً فيها؟ ثم إلى غابة وايمينغ عام 1974، حيث وقع حدث آخر أكثر غرابة لرجل عادي خرج فقط للصيد. اسمه روبرت فايمينغ. الزمان 25 من تشرين الأول. الحدث مواجهة بين الإنسان والطبيعة، أو ربما بين الإنسان والواقع الهش. طوال اليوم تجول فايمينغ في الغابة بلا جدوى، إلى أن صادف فجأة ثوراً أمريكياً ضخماً، بيزون، يحدق به من مسافة 30 متراً. لحظة صمت، لحظة شد، ثم سحب فايمينغ سلاحه وصوب وأطلق النار. لكن هل أصيب البيزون؟
هل وقع أم أن شيئاً آخر كسر مسار الحدث؟ القصص تتشابه وتتكرر وتغلفها نفس الملامح. أشخاص يختفون دون أثر أو يظهرون في غير أماكنهم. رؤى تلوح على شاشات أجهزة حديثة ثم تتبخر. كائنات جامدة تقف أمام الإنسان ثم ينقلب كل شيء بلحظة واحدة. هل نحن نعيش في عالم مستقر أم أن هناك شقوقاً صغيرة في نسيج الزمن والمكان تتسع فجأة؟ هل هناك قوة تراقبنا، تعبث بنا، تختبرنا؟ أم أن كل ما نراه ليس سوى صورة هشة عن واقع أعمق لا نملكه ولا نفهمه؟ في هذه الظواهر لا توجد نهاية ولا بداية واضحة، بل إشارات فقط لوجود شيء أكبر، أقدم وأقرب مما نتصور. ما حدث لاحقاً مع روبرت فايومينغ لم يكن واقعاً، بل كان كالحلم، كأن الزمن ذاته أصبح مجرد ستارة شفافة تهتز بفعل أنفاس كائن غير مرئي. ضغط الزناد، لكن الرصاصة لم تنطلق كما يجب. تحركت ببطء غير طبيعي، كأن الهواء نفسه أصبح كثيفاً مقاوماً، كأننا نشاهد مشهداً سينمائياً لا يحدث في الحياة بل على شاشة كبيرة. وبعد أن قطعت ما يقارب 15 متراً سقطت الرصاصة، لا على جسد البيزون بل على ورقة شجرة، كما لو كانت ريشة في يوم صيفي ساكن. الدهشة شلت جسده، لكن ما رآه بعد ذلك جعل الرصاصة تبدو تافهة أمام ما هو قادم. فعلى مقربة منه وسط أشجار الغابة كانت تقف سفينة. نعم، سفينة فضاء، هيكل معدني غريب لا يشبه شيئاً على الأرض، وبجوارها كائنات لا تشبه البشر ولا الحيوانات ولا حتى ما رآه في أفلام الخيال العلمي. اقترب أحدهم، سأل الصياد: كيف تشعر؟ لكن قبل أن يجيب توقف كل شيء. استفاق روبرت فايومينغ فجأة في مستشفى محلي نقلته إليه دورية من حراس الغابة. عثرت عليه في حالة إغماء، مرميا قرب ضفة نهر دون طعام أو ماء. الغريب أنه غاب ل4 أيام كاملة، بينما هو لم يشعر إلا بلحظات. اليوم تمتلئ أرشيفات سرية ومفتوحة في بلدان عديدة بقصص مشابهة أو أكثر غرابة: اختفاءات، ظهورات، ارتباكات في الزمن، تشوهات في المكان، مشاهدات لأجسام وكائنات خارج نطاق الفهم البشري. لكن العلم الرسمي غالباً ما يغض الطرف. لا يمكنك أن تؤسس مسيرة أكاديمية محترمة على أطروحة تتحدث عن رصاصة بطيئة وسفينة فضاء وكائن يسأل كيف تشعر. ولكن ليس كل العلماء يرفضون البحث. في مختبرات معزولة وفي مؤتمرات سرية تجرى دراسات حقيقية على هذه الظواهر، وتزداد الفرضية التي كانت خيالاً رسوخاً. العوالم الموازية ليست مجرد فكرة، بل واقع قائم موجود ومتداخل، وفي بعض الأحيان يفتح بابه لثوان فقط. العوالم الموازية حسب النظرية توجد الآن معنا في هذا الكون، لكنها فقط تتحرك على تردد آخر، والوسيلة الأبسط للتواصل معها الحلم. نعم، الحلم هو أول نداء، أول نافذة، أول عبور. فماذا لو كانت كل هذه الظواهر، كل الاختفاءات، كل المشاهدات هي مجرد نتائج للحظات تداخل
تداخل بين عالمنا وعوالم أخرى لا تعرف القوانين التي نعرفها ولا تعترف بحدود الزمان والمكان كما نراها. ترى، هل حلمت يوما بشيء بدا حقيقيا لدرجة أنه لم يغادرك أبدا؟ هل شعرت أن ما تراه في نومك هو الحقيقة وأن صحوتك هي الكذبة؟ ربما، فقط ربما، لقد كنت في العالم الآخر وأنت الآن العائد. في الركن الغربي للمحيط الأطلسي بمحاذاة السواحل الشرقية لما يعرف اليوم بالولايات المتحدة الأمريكية، تمتد منطقة بحرية تأخذ شكلاً مثلثياً غريباً. يبدأ هذا المثلث من نقطة شمال جزر برمودا ويمتد جنوباً حتى شواطئ فلوريدا، ليواصل امتداده بمحاذاة جزر البهاماس، ثم يتجه شرقاً نحو جزيرة بورتوريكو، قبل أن يعاود الانعطاف شمالاً ليغلق مثلثه العجيب بالقرب من خط الطول 40 درجة غرباً عند ذات النقطة جزر برمودا. إنه الموقع الذي حير العقول وأربك التفسيرات، رقعة مائية لا تختلف كثيراً عن غيرها مظهراً، لكنها تخبئ أسراراً لا يفسرها العلم الحديث. هناك في هذا الامتداد البحري المعروف باسم مثلث برمودا وقعت حوادث اختفاء تعد من أكثر الظواهر البحرية غموضاً في العصر الحديث. منذ عام 1945 بدأت الظاهرة في التصاعد، حيث اختفى في تلك المنطقة أكثر من 100 طائرة وسفينة، بما في ذلك غواصات عسكرية وتجارية، دون أن يعثر على حطام أو إشارات استغاثة. ومع هذه المركبات فقد أثر أكثر من 1000 إنسان. لا شهود، لا رسائل لاسلكية، لا أدلة، فقط صمت عميق وسجلات مفتوحة بلا نهاية. ولعل أبرز هذه الحوادث وأشدها إثارة ما حدث في عام 1909 حينما اختفى القبطان جوشوا سلوكام، الرجل الذي دون اسمه في صفحات التاريخ كأول إنسان يبحر حول الأرض بمفرده على متن سفينة شراعية. كان يعد من أمهر البحارة في عصره ورمزاً للخبرة البحرية الكلاسيكية. في 14 من شهر كانون الأول من ذلك العام غادر جوشوا جزيرة مارتاس فينيارد الواقعة شرق الولايات المتحدة متجهاً صوب سواحل أمريكا الجنوبية. كانت الرحلة في بدايتها مجرد عبور آخر لرجل اعتاد مواجهة المحيطات، لكنه هذه المرة لم يصل، لم تسجل له أي إشارة، لم تشاهد سفينته، ولم يعثر على أي حطام، وكأن البحر قد ابتلعه دون أثر. وهكذا أضيف اسمه إلى القائمة الطويلة لضحايا منطقة ما زالت حتى يومنا هذا تراوغ الحقائق وتخفي أسرارها خلف أمواجها الصامتة. تعددت التفسيرات وتكاثرت الروايات في محاولة لفهم ما يجري في هذا المثلث الغامض، فمنذ عقود يحاول البحارة والعلماء والباحثون وحتى أصحاب الخيال الجامح أن يحيطوا بسر هذه البقعة التي تبتلع السفن والطائرات وكأنها فتحت على عالم آخر. من بين التفسيرات التي طرحت جاءت بعضها من قلب العلم وأخرى من حواف الأسطورة. قيل إن موجات تسونامي عاتية ناتجة عن زلازل مفاجئة في أعماق المحيط قد تكون السبب، كما رجح آخرون فرضية سقوط نيازك ضخمة
تحدث اضطراباً مفاجئاً في التوازن البيئي تحت الماء، ما يؤدي إلى تفجر أمواج أو طاقة حرارية باطنية تبتلع كل شيء. وهناك من ذهب إلى أبعد من ذلك، متحدثين عن طائرات مفخخة انفجرت فوق المنطقة، أو عن هجوم نفذته مخلوقات بحرية عملاقة لا تزال مجهولة للعلم البشري. في زاوية أكثر غرابة، تحدث البعض عن انحرافات في الزمان والمكان تفتح فيها فجوات تؤدي إلى أبعاد أخرى تبتلع السفن والطائرات وتخرجها من واقعنا تماماً. وتحدث آخرون عن حفر كهرطيسية، قوى مغناطيسية هائلة تضرب الأجهزة الإلكترونية وتعطل أنظمة الملاحة وتجذب الأجسام نحو أعماق المحيط كأنها أسرار مدفونة في قلب الأرض. وفي أكثر الروايات جرأة تظهر فرضية الجمع، حيث تقوم أجسام طائرة مجهولة، سواء كانت تحلق في السماء أو تجوب الأعماق تحت الماء، بجمع نماذج من الكائنات الحية على الأرض. ويقال إن هذه المركبات لا يقودها بشر عاديون، بل كائنات غامضة، ربما من بقايا حضارات قديمة ضاعت في غياهب الزمن، وربما كائنات فضائية، أو حتى بشر قدموا من المستقبل في مهمات لا يمكن لعقولنا اليوم أن تستوعب أهدافها. ومع ذلك لا يمكن تجاهل حقيقة واضحة: آلاف الطائرات تعبر هذا المثلث سنوياً، وعشرات آلاف السفن تبحر عبر مياهه وتخرج منه كما دخلت دون أن يمسها أذى. فما الذي يجعل بعض الرحلات تختفي بينما تنجو أخرى وكأن شيئاً لم يكن؟ هنا يجب التوقف أمام الفارق الجوهري بين مفهوم الكارثة ومفهوم الاختفاء. ففي الكوارث مهما عظمت تبقى هناك شواهد، حطام، جثث، إشارات استغاثة، آثار تروي ما حدث. أما في حالات الاختفاء المرتبطة بهذا المثلث فكل شيء يختفي بلا أثر، لا حطام، لا جثث، لا تفسير، مجرد صمت مطبق في عمق المحيط. ووسط هذا كله تبقى الحقيقة المقلقة: لا توجد بقعة أخرى على سطح الأرض سجل فيها هذا العدد الكبير من حالات الاختفاء المفاجئ تحت ظروف لا يمكن تفسيرها علمياً ولا حتى فهمها درامياً. لورنس كوش، أمين مكتبة من ولاية أريزونا الأمريكية، شكل نقطة تحول في مسار تناول لغز مثلث برمودا حين قدم أطروحته النقدية في كتابه الشهير مثلث برمودا: الخرافات والواقع. في هذا العمل لم يكن كوش مجرد ناقد للغموض، بل مفككاً لما اعتبره أسطورة تضخمت بتغذية إعلامية وخيال جامح على حد وصفه. لقد سعى إلى كشف التناقضات، إعادة قراءة الوقائع، واستبعاد التهويل الذي ارتبط بمعظم الحوادث في هذه المنطقة. ومع أن كوش تمكن من تفسير عدد من الحوادث التي أحيطت بهالة من الغموض، إلا أن اختياره كان انتقائياً، إذ أغفل أو تجاوز عشرات الحالات التي لم يتمكن من تقديم مفاتيح منطقية لها. الأسوأ من ذلك أن كثيراً من الظواهر التي وصفت وشهدت، مثل السفن السراب التي عثر عليها وهي خالية من الطواقم، بقيت خارج نطاق تحليله، وكأنها لا تتماشى مع إطاره التفسيري القائم على الأسباب العادية فقط. فمنذ عام 1840 وحتى عام 1955 سجلت نحو 50 حادثة اختفاء لسفن، بعضها ارتبط بروايات لا تزال تقرأ كأنها من أدب الرعب وليست من تقارير الملاحة. واحدة من هذه الحالات تتعلق بالمركب الفرنسي روزانا،
الذي تم العثور عليه مهجوراً بالقرب من جزر الباهاماس عام 1840. لم يكن هناك أي أثر للبشر ولا علامات على العنف أو الغرق، فقط صمت وسفينة تائهة. وفي عام 1921 عثر على السفينة الشراعية كارول إف ديرينغ بأشرعتها منصوبة، والطعام لا يزال ساخناً في مطبخها، وقطتان حيتان تتجولان على سطحها، لكن الطاقم اختفى بالكامل. أما في عام 1949 فكان المركب روبيكون ضحية أخرى لهذا اللغز. وجد المركب في البحر وعلى متنه كلب حي دون أي أثر للركاب أو الطاقم، لا إشارات استغاثة، لا آثار عنف، فقط سفينة مهجورة وكائن وحيد يراقب الأفق. لكن الحادثة التي حتى كوشو نفسه لم يستطع تقديم تفسير لها وقعت صباح يوم 30 من شهر كانون الثاني عام 1948. في ذلك اليوم كان القبطان ماك ميلان يقود طائرة من طراز تيودور فور تعرف باسم ستار تايجر أو نمر النجوم، وهي تابعة لشركة بريتش ساوث أمريكان إيرويز. خلال الرحلة تواصل القبطان مع غرفة العمليات في برمودا وأخبرهم بأن كل شيء يسير على ما يرام. كان هادئاً مطمئناً مؤكداً أن الطائرة تحلق وفق الخطة الموضوعة ولا توجد أي مشاكل. ثم انقطع الاتصال ولم يسمع أي صوت بعدها. اختفت ستار تايجر في السماء ومعها طاقمها دون أن يعثر على حطام أو هبوط طارئ، ودون أن يفهم ما جرى في تلك اللحظات القليلة التي فرقت بين كل شيء على ما يرام ولا شيء على الإطلاق. حادثة لا تزال عالقة في هواء الأطلسي، ترفض أن تذوب في تفسير وتبقى كشاهد صارخ على أن في مثلث برمودا هناك أسرار أكبر من أن تختزل في مجرد واقعية ترويها الكتب. بدأت عمليات البحث مباشرة بعد اختفاء طائرة ستار تايجر، في مهمة وصفت حينها بأنها واحدة من أكبر عمليات التمشيط في تاريخ الملاحة الجوية والبحرية. 10 سفن وما يقرب من 30 طائرة انطلقت في سباق ضد الزمن، تجوب السماء والمحيط، تبحث عن أثر، عن صوت، عن إشارة، عن أي دليل يفسر ما جرى. كانت منطقة البحث تلك التي تحلق فوقها الرحلات بشكل يومي منطقة معروفة وموثقة، ومع ذلك كانت النتيجة صادمة. لم يعثر على بقعة زيت واحدة، ولا قطعة حطام عائمة، ولا حتى جسد طاف فوق المياه، وكأن الطائرة ومن كان على متنها قد تلاشت تماماً في الفراغ. اللجنة المكلفة بالتحقيق في الحادثة أصدرت لاحقاً بياناً رسمياً أقرت فيه بما وصفته بأنه القرار الأصعب في تاريخ التحقيقات الجوية. وجاء في البيان أن القضية تمثل سراً سماوياً غير قابل للكشف، وهي العبارة التي أجبرت حتى لورنس تاكوش صاحب التفسيرات العقلانية والرافض الأول للأساطير على التوقف والاعتراف بعجزه عن تقديم تفسير منطقي لهذه الحادثة. ومع ذلك فإن هناك من يرى المسألة من زاوية أخرى تماماً، فعدد لا يستهان به من الطيارين والبحارة والمختصين في الملاحة يصرون على أن كل ما يقال حول مثلث برمودا ليس سوى أوهام وأخطاء في التسمية.
إنهم يعتبرون أن في منطقة تشهد حركة كثيفة كهذه من طائرات وسفن ويخوت وغواصات، فمن الطبيعي أن تقع حوادث وأن تختفي بعض المركبات تحت تأثير الأحوال الجوية العنيفة، عواصف مفاجئة، سديم كثيف، أو حتى ارتطام بحطام عائم غير مرئي. أصحاب هذا الرأي يذهبون إلى أبعد من ذلك، معتبرين أن المثلث نفسه لا وجود له إلا في أذهان الناس، إنها كما يزعمون تسمية مختلقة وضعت لتغذية ميل الجمهور نحو الغموض والخيال لا أكثر. ويجد هذا الرأي دعما من شركات الطيران والملاحة التي تخدم المنطقة باستمرار، والتي تحرص على تبديد أي ذعر قد يؤثر على سمعتها أو نشاطها الاقتصادي. وفي قلب هذا الجدل تشتعل من جديد الأسئلة التي لا تجد جوابا. ما هو الشكل الحقيقي لمثلث برمودا؟ هل له حدود فعلية؟ أم أن المسألة كلها نفسية وعاطفية تغذيها الأساطير التي نسجت على مدى قرن من الزمن؟ هل يمكن أن تكون شهرة المثلث وتكرار الحديث عنه هي السبب في تفسير أي حادث غامض على أنه اختفاء في مثلث برمودا؟ وهل ساهمت وسائل الإعلام من إذاعات وتلفزيونات في تأجيج هذا الشعور الجماعي بالخطر؟ إن شهادات الطيارين الذين طاروا مرارا فوق هذه المنطقة تلخص المفارقة. حين يسألون تحت ضغط الأضواء والأسئلة، تأتي الإجابة غالبا بنفس الهدوء: لقد حلقت فوق المثلث أكثر من مرة ولم يحدث شيء، لا وجود لأي خطر. فهل هذه شهادة حقيقية أم أن الخطر ينتقي ضحاياه؟ غالباً ما يطرح على منظمي الرحلات والركاب المتوجهين نحو وجهات تقع ضمن المسارات الجوية العابرة لمثلث برمودا السؤال ذاته، بصوت تتراوح نبراته بين الفضول والخوف: هل سنطير عبر مثلث برمودا؟ ولأن هذه المنطقة لا تملك حدوداً رسمية دقيقة، تأتي الإجابة في معظم الأحيان مراوغة: لا، ليس تماماً. لكن حين تتأخر رحلة أو يحدث تغيير غير متوقع في مسار الطائرة، يساق التبرير المعتاد: لقد اضطررنا للالتفاف حول مثلث برمودا. ومع كل هذا الجدل تبقى الحقيقة ماثلة: الحوادث الغريبة لا تتوقف، لا في قلب المثلث فحسب، بل حتى في أطرافه القريبة، وأحيانا فوق اليابسة ذاتها. أبرز تلك الحوادث وأكثرها إثارة للقلق كانت الرحلة رقم 401 التابعة لشركة إيسترن إيرلاينز، والتي كانت تقل أكثر من 100 راكب على متن طائرة من طراز لوكهايد 102. في 29 من شهر كانون الأول عام 1972 اختفت الطائرة خلال اقترابها من مطار ميامي في لحظة كان يفترض أن تكون عادية. تحقيقات ما بعد الكارثة حاولت أن تفتح نافذة على أسرار أعمق، أسرار قد تفسر حوادث اختفاء مفاجئة سابقة جرت فوق مياه المثلث. وما توصل إليه المحققون كان أغرب من الخيال. في آخر 7 ثوان من الرحلة بدأت الطائرة تهبط بسرعة غير مسبوقة، سرعة جعلت طاقم غرفة العمليات في ميامي عاجزاً عن تتبع الطائرة، رغم أن كل مؤشرات الارتفاع وأجهزة القياس كانت تعمل بكفاءة. في ظل الظروف العادية كان الطيار سيملك الوقت الكافي لتعديل وضع الطائرة وإنقاذها من الهبوط السريع، إلا أن الانخفاض حدث على نحو حاد ومفاجئ. لم يتح لأجهزة الرادار سوى التقاط صورة واحدة للطائرة خلال دورة الرصد التي تستغرق 40 ثانية. وحين بدأت الدورة التالية
كانت الطائرة قد سقطت من ارتفاع 300 متر إلى أقل من 100 متر، بل إن بعض التقديرات رجحت أنها كانت قد اصطدمت بالماء بالفعل قبل أن تظهر ثانية على شاشة الرادار. الغريب أن هذا الانخفاض القاتل لا يمكن تفسيره بأي من الأسباب التقليدية. لم يكن هناك دليل على تعطل نظام القيادة الآلية، ولا على فقدان مفاجئ في السرعة، ولا على قلة خبرة طيارين، ولا على رفرفة أو انهيار في الأجنحة. لقد كانت سرعة السقوط غير طبيعية، وكأن قوة خفية جذبت الطائرة نحو الأسفل في لحظات. يعد كريستوفر كولومبوس أول شاهد معروف في التاريخ المدون على الظواهر الغريبة التي تحدث في منطقة ما يعرف اليوم بمثلث برمودا. في مساء 11 من تشرين الأول عام 1492 وقبل غروب الشمس بساعتين تقريباً، وبينما كانت سفينته سانتا ماريا تبحر في بحر سارغاس بالقرب من جزر الباهاماس، لاحظ طاقمه ظاهرة غير مألوفة. شعاع أبيض غريب أضاء سطح المياه الغربية في مشهد لم يسجل له مثيل في سجلات الملاحة. بعد مرور 5 قرون، عاد الفلكيون الأمريكيون لرصد ظاهرة مشابهة في ذات البحر، حيث أبلغوا عن مشاهدة حزم ضوئية لامعة تحت سطح الماء، وكأن تيارات مضيئة تتوهج من الأعماق. وقد طرحت عدة تفسيرات لهذه المشاهد المدهشة، منها ارتفاع أسراب من الأسماك إلى سطح الماء، أو تحركات كثيفة للطحالب البحرية التي تعكس الضوء، أو أجسام غير معروفة تطفو تحت الأمواج. لم تقتصر مشاهدات كولومبوس على الضوء فقط، بل سجل ظاهرة أخرى أكثر إثارة في 5 من أيلول من نفس العام، وهو لا يزال يبحر في بحر سارغاس. في تلك الليلة كان كولومبوس وطاقمه على ظهر السفينة حين شاهدوا سهما ناريا ضخما يعبر السماء بسرعة هائلة. لم يعرفوا ما إذا كان قد ارتطم بسطح البحر أو اختفى في الأفق، لكن المشهد أثار الرعب والدهشة بين البحارة. وفي الأيام التالية بدأت البوصلة، أداة الملاحة الوحيدة آنذاك، في التصرف بطريقة غريبة، حيث أظهرت انحرافات غير مبررة في الاتجاه. كان هذا الانحراف مقلقاً بشدة، خاصة في زمن لم يكن فيه للناس تفسير واضح لمثل هذه الظواهر. وقد دون كولومبوس هذه المشاهدات بدقة في سجلاته، لتصبح لاحقاً من أولى الإشارات إلى وجود اضطرابات غير مرئية تؤثر على الأدوات والمراقبة في هذه المنطقة المحيرة من المحيط الأطلسي. أمريكا الشمالية، أرض الأساطير الجديدة. في إحدى غاباتها المترامية، وفي بلدة صغيرة تدعى روبي كريك، كان عامل الطرقات ديني تشابمان يعيش حياة بسيطة مع زوجته وطفليه. وفي أحد الأيام، وبينما كانت الشمس تودع الأفق بلونها البرتقالي الخافت، لاحظت الزوجة من طرف الغابة شيئاً يتحرك. كان كائناً ضخماً له هيئة بشرية، طوله يزيد عن 2.5 متر، أي ما يعادل أكثر من 8 أقدام، وكانت قدماه الهائلتان تتحركان ببطء واضح على أرض الغابة. الذعر سيطر على الزوجة، ركضت نحو أطفالها، حملتهم وهرعت راكضة باتجاه المنزل تصرخ بأعلى صوتها. أما ديني فقد استل سلاحه واندفع نحو مصدر الصوت، معتقداً أنه سيواجه دباً، ولكنه لم يجد دباً، بل وجد شيئاً آخر، أثر عميق في الأرض، ضخم جداً، لا يمت بأي صلة لأي حيوان مألوف. كان ذلك الأثر بداية لسلسلة من الأسئلة التي لم تجب بعد. كان عمق الأثر في الأرض يزيد على 5 سنتيمترات، بينما تجاوز طوله 40 سنتيمتراً. بلغ عرض الخطوة الواحدة قرابة المتر الكامل.
لكن الآثار اختفت فجأة فوق ركام من الصخور الجبلية الوعرة، وكأن الكائن تبخر أو طار. لكن هذا ليس كل شيء، فمنذ مئات السنين تناقل سكان أمريكا الأصليون الهنود الحمر روايات عن لقاءات غريبة مع مخلوق عجيب طويل وضخم وله أقدام هائلة، لقد أطلقوا عليه اسم ساسكواتش، أو كما يعرف اليوم بالقدم الكبيرة. البروفيسور آلان دانديس، أستاذ علم الأعراق البشرية في جامعة كاليفورنيا، عبر عن شكوكه قائلاً: غالب الظن أن هذه مجرد شخصية من الفولكلور الهندي لا أكثر. لكن رأي دانديس لم يكن الرأي الوحيد، بل إن عدداً من الباحثين المتحمسين والعلماء الجادين قد خالفوه بشدة، بل قدموا نظرية مدهشة. ساسكواتش في نظرهم ليس خيالاً، بل هو من بقايا العصر ما قبل الجليدي، مخلوق ينتمي إلى فصيلة القرود العملاقة التي تشبه البشر، ويعتقد أنه استطاع على مدى 10,000 عام أن يتكيف مع المناخ القاسي لأدغال سيبيريا القديمة قبل أن ينتقل إلى القارة الأمريكية عبر الجسور البرية التي ربطت القارات ذات يوم. وفي شمال شرق ولاية واشنطن، وبالقرب من بركان سانت هيلينز الخامد، وفي منطقة سكانمانيا تحديداً، لم يكن السكان المحليون والصيادون غريبين عن هذه الآثار، بل رآها الكثيرون بأنفسهم وحفروها في ذاكرتهم كما حفرتها أقدام القدم الكبيرة في الطين والغبار. وبشكل غير مسبوق في تاريخ القوانين البيئية، أصدرت سلطات الولاية قراراً غريباً واستثنائياً: يمنع صيد أو إطلاق النار على القدم الكبيرة. نعم، ممنوع اصطياده. والأغرب من كل ذلك أن هذا الكائن الذي يشك الكثير من العلماء حتى بوجوده أصبح محمياً بقوة القانون، وكأنه موجود بالفعل. لقد ظهر الكائن الغامض مجدداً في مكان لم يتوقع أحد ظهوره فيه، ضاحية هادئة قرب مدينة سياتل الأمريكية مغطاة بالثلج الأبيض. هناك لاحظ السكان آثاراً ضخمة مطبوعة بعمق على سطح الجليد، آثار يزيد طول كل واحدة منها على المتر الواحد. غلاديس توتلاند، سيدة تعيش قرب الموقع، تحدثت إلى مراسل وكالة رويترز قائلة: لقد بدا الأثر شبيهاً بأثر الإنسان، إلا أنه كان ضخماً بشكل لا يصدق. في البداية لم نعرف ما هو، لكننا كنا نعلم أن شيئاً ما غريباً قد مر من هنا. تعود غلاديس بذاكرتها إلى الوراء إلى عام 1981. في ذلك الحين تحدث بعض الجيران عن مشاهدتهم لمخلوقات ضخمة مغطاة بوبر كثيف قرب حافة الغابة، ولم يصدقهم أحد وقتها. لكن الآن، وبعد ظهور هذه الآثار، عادت الرواية لتبنى من جديد. ولاية كاليفورنيا وفي أعماق غاباتها المظلمة المطلة على المحيط الهادئ خلال السنوات الأخيرة من القرن 19، كان هناك هندي عجوز يدعى فكاوى، وقد روى حفيده هذه القصة لاحقاً، وتم تسجيلها وطبعها في مذكرات العائلة بعد مرور أكثر من قرن في صيف عام 1897. وبينما كان فكاوى يتعقب بعض الأبقار الضالة قرب إحدى البحيرات، لاحظ فجأة شيئاً غريباً على الأرض، بدا كأنه عظم ضخم بارز من التربة. اقترب أكثر وكان الهواء مشبعاً برائحة المسك الحادة، وعندما انحنى عليه اكتشف أن ما ظنه عظماً لم يكن كذلك، بل كان كائناً مغطى بشعر كثيف يشبه شعر الخيول البرية يمتد من رأسه إلى قدميه. رفع فكاوى رمحه بحذر، لكن الكائن أطلق فجأة صرخة غريبة تشبه ماياخ. تجمد فكاوى في مكانه،
وتذكر فوراً الحكايات التي رواها له والده عن كائن يدعى ساسكواتش، كائن لا يرى إلا في الليالي الحالكة. وبالرغم من أن الظلام كان دامساً، إلا أن العجوز استطاع أن يرى على الوجه المليء بالشعر عينين بنيتين دافئتين تنظران إليه لا بعداء بل بفضول وحذر. رفع فاكاوا يده بحركة هادئة، ثم وضع على الأرض رزمة من السمك الطازج كانت قد تبقت معه. فهم الكائن الإيماء، اقترب، تناول السمك، ثم ركض نحو الغابة. لكن قبل أن يختفي تماماً وقف للحظة وأطلق صرخة طويلة مبحوحة لم ينساها العجوز طوال حياته: إيفو موم. فاكاوا لم يروي تلك القصة لأحد سوى حفيده، وقد طبعت لاحقاً ضمن مذكراته الشخصية بعد وفاته بسنوات. ولكن المذهل حقاً ما حدث بعد عدة أسابيع. استيقظ فاكاوا ذات ليلة على وقع أصوات غريبة خارج كوخه. خرج بحذر، وإذ به يجد على عتبة المنزل كومة من جلود الأيائل الطازجة. رفع نظره إلى الظلام واستمع جيداً. نعم، لقد سمعها مرة أخرى، تلك الصرخة المعروفة التي لم تغادر ذاكرته منذ الليلة الأولى. ومنذ ذلك الحين صار الكائن الغامض يزور العجوز من وقت لآخر، يترك له الثمار تارة، وتارة أخرى يجمع الحطب لتدفئة كوخه، بل ويجلب الفواكه الطازجة التي لا توجد إلا في عمق الغابة. من كان ذاك الكائن؟ صديق أم شبح ماض ضائع من تاريخ البشرية؟ ذلك ما لم يعرفه فاكاوا، لكنه ظل يحتفظ بالصرخة في قلبه حتى آخر يوم في حياته. لقد كانت هذه الكائنات بحسب روايات الشعوب القديمة ذات قامات طويلة وضخمة، أجسادها مغطاة بالكامل بشعر كثيف أشبه بفراء حيواني يتماوج مع الريح القطبية. وإن كانوا ميالين إلى العزلة، فإن الصراعات كثيراً ما نشبت بينهم، صراعات طاحنة لا تعرف أسبابها، لكنها غالباً ما كانت تنتهي بمشاهد دامية. وكان يقال إن بعضهم قد لجأ إلى أكل لحوم البشر. ورغم أنهم ساروا عراة، إلا أنهم شيدوا بهندسة بدائية مذهلة محطات حجرية مصقولة، ورصفوا أسطحها بمواد غير متوقعة، أضلاع وجلود الحيتان. الأسكيمو، أولئك الحراس الصامتون لتاريخ القطب الشمالي، رووا حكايات عن شعب غريب يدعى التونيجوكي. كانوا يسكنون في أرض تعرف باسم بلفتوها إلى الشمال من غرينلاند. ويشير الإسكيمو إلى أن للتونيجوكي تسميات متقاربة تظهر في مختلف المناطق الغربية من القارة القطبية، مما يوحي أن لهذه الكائنات امتداداً حضارياً أو سلالياً مترابطاً عبر مساحات شاسعة من الأرض الثلجية. الغريب أن الإسكيمو يؤكدون أن التونيجوكي تخلوا عن ثيابهم في غرينلاند وتحولوا إلى كائنات عارية، لكن أجسادهم بقيت محمية مغطاة بطبقة من الوبر الناعم الذي يشبه الريش الكثيف. وقد استخدموا جلود الحيوانات كأغطية أساسية في منطقة الغرب الأقصى، حيث تفننوا في مهارات الصيد، وكانوا قادرين على تمييز الطريدة من خلال صوتها وحركتها فقط. وقد وصلت قوتهم الجسدية إلى درجة أن الواحد منهم كان يستطيع الإمساك بفقمة كبيرة بيد واحدة فقط.
ويحكي بعض الأسكيمو أن أسلافهم قاموا ببطء ولكن بصرامة بطرد التونيجوكي وقتلهم واحدا تلو الآخر. حرب صامتة لم تسجلها الكتب، لكن ذاكرة القبائل لم تنسها. ومع ذلك ما يزال بعض سكان غرينلاند يؤكدون أن قلة قليلة من التونيجوكي ما زالت تعيش بينهم حتى يومنا هذا، ولكن في أقصى درجات الحذر والتخفي. منذ آلاف السنين تتناقل الشعوب حكايات عن كائنات فاتنة، نصفها امرأة ونصفها الآخر سمكة، تسكن أعماق المحيطات وتغوي البحارة بنظراتها العميقة وأصواتها الساحرة. هذه الحكايات لم تولد من فراغ، بل تعود جذورها إلى حضارات قديمة، أقدمها تلك التي نشأت في بابل، حيث كان البحر رمزاً للمجهول وللخطر أيضاً. لكن ما الذي يجعل هذه الأسطورة تصمد حتى اليوم؟ ولماذا يتكرر ظهورها في ثقافات متباينة من أقصى الشرق إلى أقصى الغرب؟ يرى بعض علماء النفس أن حورية البحر ليست سوى تجسيد لرغبة جامحة، الرغبة الجنسية المدمرة التي تأسر الإنسان وتدفعه نحو حتفه. هذا التفسير يضيء زاوية من الحكاية، لكن هل هو كل شيء؟ في عصرنا الحديث تدرج هذه الكائنات ضمن ما يسمى الخيال الشعبي، إلى جانب مخلوقات أسطورية كوحيدات القرن، الكائنات الرشيقة التي لها جسد حصان وقرن واحد يلمع في ضوء الأساطير. فهل فعلاً خلق خيال الإنسان هذه الكائنات، أم أنه شاهدها ذات يوم؟ في أحد أيام عام 1890 كان المعلم الاسكتلندي ويليام مونرو يتجول على شاطئ مقاطعة كيتنس حين لفت انتباهه مشهد غريب، مشهد لم يكن كأي شيء رآه من قبل. فوق صخرة بارزة وسط البحر كانت هناك امرأة عارية تجلس بثبات غريب، كأنها لا تخشى شيئاً ولا تنتمي إلى هذا العالم. ما هذا؟ هل هي حقيقية؟ تائهة؟ هل تحتاج مساعدة؟ لكن كلما اقترب خطوة كلما زادت الريبة داخله. كان الجزء السفلي من جسدها غارقاً في الماء، لكن ذراعيها بيضاوان ناعمتان تتحركان ببطء فوق سطح الصخرة بانسياب لا يشبه البشر. لا، هذا ليس طبيعياً، شيء ما غريب، هذه ليست امرأة عادية. توقف مونرو وعيناه معلقتان بالمشهد، ومرة أخرى تساءل: هل يمكن أن تكون؟ مستحيل. أيمكن أن أكون أمام حورية بحر؟ هل كانت رؤياه حقيقية، أم أن ضوء الشمس وانعكاس الماء خدع بصره؟ هل تسللت حكايات البحر من أعماق الأساطير لتقف أمامه في لحظة واحدة ثم تتلاشى إلى الأبد؟ ربما وربما لا، لكن المؤكد أن ويليام مونرو لم ينس ذلك اليوم ما دام حياً، وأن العالم لم يتوقف يوماً عن مطاردة حوريات البحر. كانت تجلس فوق الصخرة، تمشط شعرها الطويل اللامع بلونه الكستنائي بأصابع نحيلة تتحرك في انسياب مدهش. الشعر بدا كما لو أنه يعكس ضوء الشمس في رقصة بطيئة مع الريح، وبعد دقائق قليلة انزلقت بهدوء إلى أعماق الماء واختفت كما ظهرت بلا أثر. مرت السنوات وويليام مونرو ظل حبيس هذا المشهد في ذاكرته. تردد طويلاً 12 سنة كاملة، ثم أخيراً أرسل خبراً مقتضباً إلى جريدة التايمز اللندنية.
رسالة كتبها ببرود ظاهر وحذر شديد، وكأنه لا يزال يخشى السخرية. كان الرأس مغطى بشعر كاستنائي أغمق قليلا عند القمة، الجبين بارز، الوجه منفوخ بعض الشيء والحدود موردة، العيون سماوية اللون، الفم والشفتان بشكل طبيعي يشبه البشر. لم أرى الأسنان لأن الفم كان مغلقا. ثديان، البطن، الأيدي، الأصابع كانت تماثل في الحجم نظيرتها لدى الإنسان. طريقة تمشيطها للشعر كانت بشرية تماما، لا أغشية بين الأصابع، أو على الأقل لم ألحظ وجودها. لم أصدق هذه الحكايات حين رويت لي من قبل أشخاص جديرين بالثقة، لكنني الآن بعدما رأيت بعيني أؤمن لقد كانت حورية ماء. إيميل مونرو كما قال في رسالته أن تسهم كلماته في تسليط الضوء على ظاهرة غريبة غير معروفة حتى الآن لعلماء الطبيعة. أراد أن يقلل من سخرية أولئك الذين يعارضون كل ما لا يستطيعون فهمه. لقد كانت شهادته واضحة، دقيقة، خالية من المبالغة، مما يطرح سؤالاً: هل كان وجود حوريات الماء محض خيال بحارة سائم الوحدة وسط البحار، أم أن وراء تلك الأساطير جذوراً أعمق وأقدم بكثير؟ الواقع أن حوريات الماء، كما هو حال الكائنات الرمزية الأخرى كالتنين، موجودة في الفولكلور الشعبي في كل أنحاء العالم. وإذا لم يوجد بحر، حلت مكانه البحيرة أو النهر. فربما كانت حورية الماء أكثر من مجرد كائن غامض، ربما كانت مرآة رمزية تنعكس عليها رغبات دفينة واحتياجات داخلية لم يفصح عنها الإنسان يوما. في المكان ذاته الذي شهد الحكاية الغريبة لمونورو، تروي الأساطير المحلية قصة أكثر دهشة، قصة تفوح منها رائحة البحر والذهب والغدر. تقول الحكاية إن حورية بحر خرجت ذات ليلة من الأعماق، تحمل في يديها كنوزا لا تقدر بثمن، ذهب وفضة وألماس، جمعتها من حطام سفينة ضائعة في الأعماق، ولم تهبها لأي أحد، بل أعطتها لفتى أحبته. قبل الفتى الهدايا، لكنه لم يقدر النعمة، بل أهدى أغلى ما في الكنز إلى فتاة بشرية أحبها، وتجاهل وعده للحورية، ولم يلتقي بها في الأوقات التي أقسم أن يعود فيها. وهنا استيقظت النار في قلب الحورية، نار الغيرة والخيانة. وذات ليلة هادئة سبحت إليه من جديد، عيناها تلمعان بمكر حزين، همست له بوجود مغارة قريبة مليئة بالجواهر والأحجار الثمينة التي لم يرى مثلها في حياته. سحرته الكلمات فقادته إليها، وهناك عند مدخل المغارة أغمي عليه، وعندما استيقظ لم يكن حراً، كان مقيداً بسلاسل ذهبية إلى صخرة، لا يستطيع الحراك إلا لمسافة تكفيه لملامسة كومة من الألماس، كومة لا يستطيع الهرب بها ولا تركها ولا نسيانها. كان يملك الكنوز، وكان قريباً من الحورية التي مثلت كل أحلامه، لكنه لم يكن حراً. لقد أصبح أسيراً لا بسبب لعنة، بل بسبب شيء واحد: طمعه. وهكذا انتهت الحكاية، لا كبداية قصة حب، بل كتحذير: الحوريات لا يخدعن، والكنوز لا تمنح بلا مقابل، والطمع
دائما له ثمن. في عالم يسوده المنطق وتقيده قوانين الفيزياء، تبرز ظاهرة تبدو كأنها من نسج الخيال أو حلم بعيد. إنها القدرة على التحليق في الهواء بلا أجنحة، بلا أدوات، بلا تفسير. انفصال لطيف عن الأرض، كما لو أن الجسد قد تحرر من قيوده وبدأ يطفو برفق صاعدا نحو المجهول. كثيرون حلموا بذلك، لكن هناك من عاشوا التجربة فعلياً، سواء في يقظتهم أو في لحظات تأمل غامضة. إنها واحدة من أكثر الظواهر غموضاً في سجل الشذوذات الطبيعية، ظاهرة تخترق قوانين الجاذبية لتفتح باباً نحو أسرار الروح والوعي والطاقة الخفية في الإنسان. إحدى أشهر هذه الحالات سجلت في حياة القديسة تيريزا من أفيلا، التي كانت أثناء الصلوات تشعر بقوة غامضة ترفعها عن الأرض، وكانت تطلب من الأخوات في الدير أن يمسكن بها خشية أن ترتفع أمام الجميع. لم ينظر إلى ما حدث معها على أنه خيال أو اضطراب نفسي، بل على أنه معجزة تثبت قداستها. لكن المعجزة لم تقف عند تيريزا. في القرن السابع عشر ذاع صيت راهب فرنسي يدعى القديس جوزيف من كوبرتينو، الذي وصف بأنه الراهب الطائر. في لحظة تأمل عميقة وأمام الحشود، حلق فجأة في الهواء وطار نحو المذبح. حدث هذا مرات عديدة، حتى أن البابا نفسه كان شاهداً على إحدى تلك الرحلات الروحية المثيرة. المثير في الأمر أن هذه الظاهرة لم تقتصر على رجال الدين الكاثوليك وحدهم. في الأساطير الهندية القديمة، وخاصة في النصوص السنسكريتية، يقال إن بعض اليوغيين تمكنوا من التحليق فوق الأرض من خلال تمارين تأمل متقدمة جداً. الأمر ذاته ورد في تقاليد الرهبان البوذيين اللاما، الذين قيل إن بعضهم بعد سنوات من التدريب الروحي استطاعوا أن يرفعوا أجسادهم عن الأرض في طقوس صامتة مهيبة. لكن ما هو السر؟ هل هو نوع خاص من الطاقة، أم أن الجسد حين يتجاوز حدود الوعي المعتاد يتحرر من الجاذبية، أم أن هذه الظواهر نافذة مفتوحة على بعد آخر، بعد نجهل قوانينه؟ مهما كانت الإجابة، تبقى ظاهرة التحليق البشري واحدة من أعمق الألغاز التي تحير العلماء وتدهش المؤمنين. وتدعونا للتساؤل: هل حدود الإنسان هي الأرض فقط، أم أن روحه تعرف الطيران؟ بكل سرية وبعين فنان لا يكل، بدأ رسام المناظر البحرية نيكولاي تشيركاتشين رحلته الغامضة في عام 1988 في مدينة سيفاستوبول. لكن لوحاته هذه المرة لم تكن عن الأمواج أو الغروب، بل عن كارثة غارقة في صمت البحر، مدفونة تحت طبقات من الغموض والتكتم. الهدف كان شجاعاً وخطيراً: كشف الحقيقة وراء واحدة من أفظع الكوارث البحرية في تاريخ الأسطول السوفيتي، كارثة البارجة نوفوروسيسك. لقد ضجت الصحف وقتها بالحادث المأساوي الذي هز أركان البحرية السوفيتية، لكن لم يجرؤ أحد على الغوص عميقاً في خفايا ما حدث فعلاً في تلك الليلة المشؤومة. في 29 من تشرين الأول عام 1955 وتحت مياه الخليج الشمالي في سيفاستوبول، دوى انفجار تحت قاع السفينة العملاقة التي كانت يوماً تدعى يوليوس قيصر. بارجة إيطالية استولى عليها السوفييت بعد الحرب العالمية الثانية، وفي لمح البصر انقلبت السفينة وابتلعها البحر أمام أنظار آلاف المواطنين
الواقفين على الشاطئ دون أن يتمكن أحد من فهم ما الذي حدث حقاً. لكن تشيركاتشين لم يكتفي بالرواية الرسمية، حمل دفتر ملاحظاته وبدأ بحثاً شاقاً امتد سنوات، أجرى خلاله مقابلات مع كل من اقترب من المأساة: البحارة الذين نجوا من فم الموت، الغواصين الذين انتشلوا الجثث، وحتى أولئك الذين اكتفوا بالمشاهدة من اليابسة وهم يعجزون عن التصديق. انتشرت الروايات بين البحارة والسكان حول ظواهر غير طبيعية سبقت الانفجار الغامض، حتى كبير مهندسي البارجة العقيد المتقاعد اليوم ميخائيل رومافيتش نيكيتينكو لم ينس أبداً ما حدث في الليلة السابقة، فقد روت له زوجته وهي ترتجف حلماً رأته عشية الكارثة: حشود من الناس يصعدون سلماً عريضاً نحو السماء إلى ما بعد الغيوم. مشهد غريب صادم ومثير للرعب. والمفارقة أن نيكيتينكو نفسه كان مناوباً على ظهر السفينة تلك الليلة، لكن تشيركاتشين لم يكن يبحث عن الأحلام بل عن الأدلة. ثم وبعد 4 سنوات وقعت عينه مصادفة على عنوان غريب في صحيفة سلافا سيفاستوبول بتاريخ 12 من آب عام 1992. العنوان كان: القطار الشيخ يتجول على طرقات أكراينا. جذبه الخبر فقرأ بتأن: في 14 من تموز عام 1911 انطلق من محطة السكك الحديدية قطار نزهة فاخر صنع خصيصاً لأثرياء إيطاليا بواسطة شركة سانيتي. كان يضم 106 ركاب، جميعهم متحمسون لاكتشاف المناظر الطبيعية الخلابة على طريق كرويز. لكن الرحلة لم تكتمل. اقترب القطار من نفق طويل للغاية، وفجأة بدأ شيء غريب ومخيف يحدث. بحسب شهادة راكبين 2 فقط تمكن من القفز من القطار وهو يسير، فإن الضباب بدأ يلف كل شيء، ضباب أبيض كثيف، ثم صار أكثر سماكة وتحول في لحظات إلى سائل لزج يحيط بالعربات. دخل القطار النفق ولم يخرج منه أبداً. اختفى، لا أثر، لا صراخ، لا حطام. وهكذا نصل إلى نهاية رحلتنا عبر أسرار هذا العالم الغامض. ظواهر لا تفسرها العلوم بسهولة، وأحداث تتحدى عقل الإنسان. ربما لا نجد إجابات واضحة لكل هذه الألغاز، لكن ما نعرفه بالتأكيد أن كوكبنا لا يزال يحمل في طياته الكثير من الغموض والدهشة. تابعونا دائماً لنغوص معاً في أعماق المجهول ونكشف المزيد من الحقائق التي تهز عقولنا وتوسع مداركنا. شكراً لمتابعتكم، وإلى اللقاء في رحلة جديدة تحلق بنا خارج حدود المألوف.